السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله متابعينا، أهلا وسهلا بكم بقناة الشاعر حسين حسن عبد علي جديع من محافظة واسط قضاء العزيزية. اليوم عندنا حلقة جديدة، وأريد أنبه عن القنوات الفيديوهات السابقة اللي انمضت وأنا ما نشرت، وأنا لازم كل 3 أيام 4 أنشر، بس هسه سويت كل أسبوع يلا انشر، كل 7 أيام كل 8 أيام حتى ما أدوخكم. اليوم جايب لكم شعر جديد، وإن شاء الله خليكم معانا حتى تسمعوه. شعر عن النبي صلى الله عليه وسلم، النبي محمد. وقولا: إذا ما حط محمد، إذا ما حط محمد ما يصير أذان، إذا ما حط محمد ما يصير أذان، إذا ما حط محمد، إذا ما حط محمد ما يصير أذان. وصل للمنتهى واستقبل الرحمن، والله والله وصل للمنتهى واستقبل الرحمن. الكساء العترة طاحوا ولجأ القرآن، الكساء العترة طاحوا مسكن القرآن. هاليوم الجو متبشر، طه منور بيت، يوم الجو متبشر، طه منور بيت، هم الجو متبشر. رسول الله رسول الله رسول الله، ونبي بالصلاة ينعاد. رسول الله رسول الله رسول الله، ونبي بالصلاة ينعاد. والله للأدنى وصلت الما وصلها حد، والله والله للأدنى وصلت الما وصلها حد. بابك بالعرش مفتوح ما ينسد، والله بابك بالعرش مفتوح ما ينسد. ها أنت العد الله محمد، أها أنت العد الله محمد، أها أنت العد الله محمد، أها أنت العد الله محمد، غيرك ماكو محمد، دوم أنت الله محمد. يا أهلا وسهلا بكم، ألف هلا، 100 هلا بكم، شرفتونا.